अल्लाह मुझे हाफिज़ कुरान बना दे। अल्लाह मुझे हाफिज़ कुरान बना दे। कुरान के अहकाम पे भी मुझको चला दे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. अल्लाह मुझे हाफिज़ कुरान बना दे। अल्लाह मुझे